انا ticket للجزائريين اللي بغى يشري، عندي ال ticket ديال جوج ديال الناس، جوج ورقات، جوج تيكيات ديال الماتش ديال بوركينا فاسو نهار الحد 28 في 12، الملعب الامير مولاي الحسن، الملعب الجديد. ها هي ال ticket. انا غنكون ان شاء الله تما، انا نهار 27 ان شاء الله نكون تما. اللي بغى ها هي، اللي بغى يتواصل معايا يكتب لي هنايا. مازال غادي غيوصلونا، يرسلوا لنا تبع هذا ديال المقاعد يعني وداك الشيء. هذه ال catégorie جوج، اللي بغاها هي. المهم انا شريتها ب 200 درهم، يعني بجوج 100 درهم الوحده. اللي بغاها غيعطيني شحال بالدينار؟ 15 المليون دينار للوحده، يعني 30 مليون دينار. اللي بغى يديه يتواصل معايا في privé نبيعها له. هانتوما. يلا bonne chance، bon courage.